السلام عليكم les jeunes, j'espère que vous allez bien, نهاركم زين ان شاء الله. مرحبا بكم. الوغ نستناوكم تدخلوا شويه. نسلموا شويه على الطابلو. دونك الطابلو نو دونك لو طون اللي تلحقوا قايتك حبيت نهضر. دونك انا جي بيان دورمي الحمد لله ماغري تو ريكوبيريت لو سومي تاعي. حبيت نهضر اليوم لا فيديو تاع اليوم حنا نهضر على سوجي امبورطون. حبيت نهضر على الفيتامينات اللي هضرنا عليهم ديجا. Il associe, c'est-à-dire les vitamines, la fatigue, l'épuisement. Et de temps à autre, possible, des carences où on est hyper fatigué. Et il y a des moments où il y a des cas où il y a des carences, mais en pleine forme. Okay? Mais les carences, tôt ou tard, يعني راح يصيروا عملية وين راح يعبروا على روحهم و vous allez trouver des problèmes. Et les problèmes, c'est-à-dire ça vient un langage du corps. C'est-à-dire الجسم ديالكم واش راح يدير؟ راح يعبر على نفسه، سواء عينك ترمش، سواء عندك انيطات فاتيك، سواء تكون شاحب الوجه كيما صحاب لانيمي. كاين باسكو الميوغلوبين ناقص، الهيموغلوبين ناقص، ستادير لو فير ناقص، عندك لانيمي دونك الدم ما كاينش بزاف، دونك دوكو فقر الدم، دونك يكون عندك لون شاحب، ستادير كاين دي كرومب، كاين بزاف صوالح يقولوا لك الجسم ديالك يتكلم معاك ويعبر ويقول لك عندي une carence quelque part, il faut faire des analyses, il faut faire attention par rapport à ça. ماشي مليح. Et donc du coup حبيت encore une fois نهضر على الفيتامينات بطريقه سهله لي جان. راني نهضر مع لو غران بوبليك، اوكي؟ ولو غران بوبليك سيتادير لازم نفهموا يعني الاشياء بطريقه سهله باش نقدروا نابليكي. دونك لي جون اللي عندكم دي كاستيون بارابور لي فيتامين بوزي لي. وانا حبيت نهضر على يعني واحد لو بوين جد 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 مهم في الفيتامينات، واحد اخطاء شائعه في الفيتامينات. رغم الاخطاء اللي نديروها خطا جد مهم دوك نهضر عليه في لا فيديو هذه لي جون. اوكي دونك سبق وقلنا باللي كاين الفيتامينات نلقاوهم يعني على مستوى يعني المكملات الغذائيه. الفيتامينات سي سامبل لي جون، نلقاهم في لي ليغوم، نلقاهم في لي فخوي، اوكي، ونلقاهم في براتيكمون في كاع لي زاليمون اللي ناكلوهم بطريقه عاديه. اوكي سي ايبر جيغا ميغا امبورطون. ابخي لي فيتامين هادو اللي ناخذوهم حنا فريمون ناكلو بطريقه، يعني هذه الطريقه اللي ناكلو بها حنا هي طريقه عباره عن طريقه صحيه اللي تخليونا نلبيو الرغبه تاع الجسم ديالنا. اوكي اي دونك دوكو هنا سي ان بوين كي ايبر امبورطون لي جي. علاش؟ باسكو فات بوسيبل ناكلو تو لي جور كبيره، مي تكون لا كاليتي عيانه. ميم لا كاليتي تاع لي فروي اي لي ليغوم اليوم تبدلت. كنا حكموا دوكا لي طوماط تاع لي زاني 85 نلقاو باللي النوعيه تبدلت بزاف. اوكي اون تيرم دونتي اوكسيدون النوعيه تبدلت بزاف. نلقاو لي زورانج لا كونتيتي تاع دونك لا فيتامين سي نلقاوها في لي زورانج تاع لي زاني 80 مش كيما النوعيه تاع اليوم. وعلاش؟ باسكو فات المحيط تلوث، الدنيا تبدلت، ولينا يعني نكبروا ولا كل شيء بلاستيكيه بزاف، يعني نستعملوا الادويه ماشي الاكل تو سا. اي دونك دوكو لي جين هنا تشوفوا بلي الفيتامينات يعني الفيتامينات يعني تبدلت بطريقه كبيره اللي كاينه داخل لي زاليمون. انا نهضر على ان بوين سبقت وقلنا باللي الفيتامينات معايا سيل فوبلي فوكس. قلنا باللي الفيتامينات هما نوعين، نقدروا نقسموهم نوعين. اوكي دونك دقيقه نغلق الطاقه. دونك لي جين قلنا الفيتامين هم يعني بواحد الطريقه نوعين، الدوب في الدسم وفيتامينات الدوب في الماء. اوكي باش تصير لهم عمليه الامتصاص يعني نقدروا نقسموهم بهذا النوعين. كاين بلوزيغ بارامتر اللي نقدروا نقسموهم. اوكي وكاين يعني الطريقه الامثل نقسموهم بهذه الطريقه. دونك عندنا نوعين من الفيتامينات. عندنا واحد قابله للذوبان في الماء، صح، وعندنا قابله للذوبان
في الدسم. صح. دونك هاد لا ديفيرونس واش تصرا في عمليه الذوبان وكي تصرا عمليه الذوبان تصرا عمليه الامتصاص. من هاد ديجا من هاد المبدا اللي جا من هاد المبدا تاع كونوا على بالكم بلي وشنو هما الفيتامينات اللي يذوبوا في الماء معروفين. اوكي القلب التليفون كوتش باش نقلب التليفون لو كان نبدل التليفون تتلف جو كخوا كو ماكمش تشوفوا باسكو او فيت كي نكتب هكذا وي لا فيديو مقلوبه معليش سي فغي الكتيبه مقلوبه. اسمعوا معايا برك لي جاي. اوكي نو الفيتامينات ما ديرلكش يعني ماشي مضره بالصحه لا كان تكونسوميها بطريقه كبيره بلا ما عندك دي كارونس ماشي مليح. قلنا باللي لا بروميير بونسي التفكير الاول بارابور للفيتامينات اللي عندكم دي فيتامين لي جين. اوكي لا كان عندكم دي فيتامين لا كان بارابور لي فيتامين بوزي لي سيل فو بلي. قلنا الفيتامينات لي جين نوعين. هاد النوعين هما قلنا اللي يذوبوا في الماء واللي يذوبوا في الدسم. ابخي اللي يذوبوا في الدسم قلنا باللي تحفظوا اللي يذوبوا في الدسم هما كاين 13 فيتامين. كاين اللي يذوبوا في الدسم هما ADEC c'est-à-dire la vitamine A, vitamine D, vitamine E et vitamine K. ADEC هذا 4 فيتامينات A D E K يذوبوا في الدسم. احفظوا هذا. وي تري بيان. كي نكمل ندير اون فوتو سكرين هاد الطابلو ونبدلو. بون هادو يذوبوا في الدسم لي جين. دونك لا نغلط انا هنا يذوبوا في الدسم باسكو راح ندير سكرين ابخي. لا فيتامين A, لا فيتامين D, لا فيتامين E et la vitamine K. ابخي لي فيتامين لونسومبل تاع لي فيتامين بي قلنا لي فيتامين بي ابخي دوكا يقدروا يبدلوا لهم تسميات. وعلاش صدفوهم بلي فيتامين بي كاين بزاف. هذاك وي A D E K هادو يذوبوا في الدسم. صدق الناس اليوم اللي تاخذ لا فيتامين دي لازم تاخذها في وسط دسم في الماكله مع الماكله. هادو ناخذوهم كاع مع الماكله باسكو كي ناكلوا يكون عندنا اون سورس تاع الدسم اللي نخليوهم يذوبوا بطريقه عمليه الامتصاص. دوكا من هذا المنبع يعني من هذا المبدا هنا جبت لكم يعني لو فيتامين سادير لو ملتي فيتامين اللي ناخذو انا وهضرت عليه الخطره اللي فاتت سي هذا لو ملتي فيتاميني بولي فيتاليجين. Il est disponible au niveau des pharmacies, donc c'est un multivitaminé. عنده un goût exceptionnel. أنا نحبه surtout الصباح كي ناخذو. Il est c'est-à-dire la posologie تاعو. Oui. هاوليك. OK. Donc pour les vita, تقدروا تاخذوه c'est-à-dire il est adapté pour les enfants et pour les adultes. OK, il y a pas de problème. نقول لكم الموضوع المهم تاع اليوم. Ça marche. نقص فيتامين بي 12 هضرت عليه هذه رح تلقاو لي جين. هضرنا عليها ديجا وهضرنا على الفيتامين بي 12 والفيتامين بي 6 لاسيد فوليك وهضرنا عليهم كاع معليش نعاودوا نهضروا. مي اليوم خلونا مع لو سوجي فوكس. دونك قلت ديجا لا فوا باسي. دونك هنا لو ملتي فيتاميني تاع بولي فيتا تاع عبد ابراهيم فيه لا فيتامين A, فيه لا فيتامين بي 1 بي 2 بي 3 بي 6 فيتامين سي فيتامين E فيتامين دي 3. هادو هنا مشكل حطوا وحوسوا عليها لي جين في الملتي فيتاميني. قلت كاين دو طونز ا اوتر كاينه اون كونكيرونس اي لي مينيرو اوكي ولا لي زوليغو اليمون. كاينه اون كونكيرونس على لي سيت يعني على مستوى الخلايا. هاد المستقبلات يعني كي ناخذوا يعني لي ملتي فيتامينا بكميه كبيره ولا المعادن بكميه كبيره هنا راح يعني تصرا اون كونكيرونس وين نقدروا ناخذوا باغ اكزومبل كيما قلت لكم لا فوا باسي ناخذوا الكالسيوم وناخذوا الحديد راح تصرا عمليه تنافس على المستقبلات ويعني ما تصراش عمليه الامتصاص بطريقه جيده. لكن لو كان ناخذوا ملتي فيتاميني لو ملتي فيتاميني سا فيو با دير ناخذوهم ستادير اون مونو سيتادير وحدهم ماشي ملاح. اوكي les gènes c'est-à-dire en association en forme de polyvita ou polyvita. Ok. Donc, c'est-à-dire en association, les dosages ils sont étudiés. C'est-à-dire, على مستقبل المستقبلات ما راح تصير عملية النزاع والتنافس على المستقبلات باسكو المستقبلات يكفيو كاع ويلبيو الرغبة. C'est-à-dire كاين ان دوزاج qu'est-ce qu'ils font هما ils respectent le dosage la quantité باش ما تصراش une quantité c'est-à-dire تنافس et
اون بلوس دو سا واش يديروا يعطيو لك كاع لي فيتامين اللي تسحقهم. لكن كاين ان بوان كي ايبر امبورطون، هاد لي فيتامين اللي يذوبوا في الدسم، تصرى لهم عمليه تخزين. اوكي دونك فهموها لي جون مليح، اللي كونسوميو دي فيتامين ا دي او اي كا، هادو الفيتامينات تصرى لهم عمليه التخزين. اوكي اي دونك دوكو عمليه التخزين تصرى سواء على مستوى الكبد سواء على مستوى الخلايا الشحميه برينسيبالمون. اوكي اي دونك دوكو هادو تصرى لهم عمليه التخزين اللي يذوبوا في الدسم. لكن فيتامينات اللي يذوبوا على مستوى الماء في الماء، اوكي، ما تصرى لهمش عمليه تخزين، تصرى لهم عمليه طرح. كيف دير المعنى يعني بالتلخيص السهل اللي جاي، كي ناخذوا لا سادير لا فيتامين بي، لا فيتامين بي 12، لا فيتامين بي 6، ناخذوا اون فيتامين ماشي من هادوما ا دي او كا، خدينا لا فيتامين سورتو لا فيتامين سي اللي جاي، خدينا لا فيتامين سي. لا فيتامين سي الي هيدروسولوبل، تذوب في كي تاخذوها واش يصرى؟ تصرى لها عمليه الطرح، سادير الكميه اللي كان اليوم خديتو ان سور دوزاج تاع فيتامين سي، الجسم ديالكم راح يستعمل الكميه اللي يسحقها، مي لو ريست كي ريست راح يتيلينا يطرح عن طريق بالماء، راح يطرح اوكي عن طريق الكليتين ويصلوا عمليه الطرح. سيتاجير لي جون لي فيتامين هيدروسولوبل لازم كل يوم تاخذوا لا دوز ديالكم. ما تقولش باللي البارح خديت لا فيتامين سي ولا البارح خديت لا فيتامين بي، اوكي، وتقول باللي راهي البارح مازالها جو في ساتيسفير لي كارونس ديالي. اوكي اي دونك الفيتامينات اللي يذوبوا في الماء اون جول مانيير كونتينيو. الفيتامينات اللي يذوبوا في الدسم ما تكسروش راسكم، يقدروا يتخزنوا على مستوى الكبد، هادو ما فيهمش مشكل. مي الفيتامينات هادو اي دونك يكون عندكم ان ملتي فيتاميني. لو ملتي فيتاميني هنا كون نروحوا فيتامين بي 1، فيتامين بي 2، بي 3، بي 6، فيتامين سي، الفيتامين بون دي سي لي ليبوسولوبل. هنا لازم تعرفوا باللي هادو ما يتخزنوا هادو ما يتخزنوش. دونك لي ملتي فيتاميني سي اون براتيك لي جين، لو ملتي فيتاميني لازم تاخذوهم براتيكمون تو لي جور. اوكي لي ملتي فيتاميني اللي عندكم دي كارونس، عندكم دي سين تاع لو كور ديالكم، راه يقول لكم باللي كاين ازعاج، كاين نقص في الفيتامينات، بس تعرفوا باللي لو كان يكون عندكم الجسم ديالكم ولو ميتابوليزم ديالكم ما راحش يتفاعل بطريقه. وعلاش؟ باسكو فات الفيتامينات هما عباره عن مفاتيح يدخلوا في براتيكمون في كاع العمليات اللي صراو في الجسم ديالكم وانتم ما تحسوش بهم. دو طون ا اوتر واحد عنده لا تيرويد عنده ان مونك في لا فيتامين دي، اي البروبليم عنده اون بليس لا تيرويد، اي دونك هنايا عنده المغنيسيوم مشكل، عنده مونك في الفيتامين كا، عنده مضاد التخثر. اي دونك دوكو لي جان الجسم ديالكم راح يعاني ماشي يلبي الرغبه يعني الفيزيولوجيه تاعكم. تو لي جور نتوما شوف راكم تشوفوا فيا دركا، راكم تهضروا معايا، راكم تضحكوا، عندكم دي زيموسيون، عندكم السمنه، يونا بوكو اللي عندهم يعني السمنه والسمنه المفرطه ils prennent pas de vitamine. نقولها لكم اليوم هنا من هذا المنبر، la vitamine C avec en association avec le glutathion. Glutathion c'est un antioxydant, l'antioxydant le plus puissant تاع le corps ديالنا. ما تقدرش تهضر على la perte de poids. اوكي باسكو لو فوا ديالنا في لا ديتوكسيفيكاسيون هيباتيك، في عمليه نزع السموم وعمليه يعني تحويل الدسم في الجسم ديالنا، لازم لنا اون سورس كاد يعني في العمليه التفاعلات وعده تعقيدات. والتعقيدات ولو كان ما يكونش عندك لا فيتامين سي وما تكونش عندك الجلوتاتيون ما تقدرش تكمل في عمليه طرح السموم اي لا ديغراداسيون دي ليبيد. سي ان بوين كي ايبر جيغا ميغا امبورطون. دونك لانفورماسيون تاع اليوم اللي حبيت نعطيها لكم اليوم اللي جاي انا ناخذ بطريقه جيد تلقاوها لي جين عنده ان جو اكسبسيونيل. اي دونك سورتو دوكا اليوم نخرجوا من مرحله لي زونفون اي لي زيتيديون يخرجوا من مرحله تاع اون فاتيغ، خرجوا باسكو من الباك و لي زيكزامان اي لا رونتري سوسيال لو شونجمون تاع لو كليما. وما تنساش سورتو اليوم نقصت شويه، ما تنساوش لكن عندكم دي كارونس في لا فيتامين دي. دونك هنا قلنا بولي فيتاليجين بور لي ادولت ناخذ 2 كويير بار جور
et pour les enfants ناخذوا une cuillère doseur كاين دوزور راهو لداخل اوكي دونك المغرفه راهي لداخل اي دونك باش نديرو ان ريزومي عندنا لي فيتامينات هما عباره عن فيتامينات ينقسموا الى نوعين هيدروسولوبل و ليبوسولوبل هذا المبدا التقسيم هذا اللي يذوبوا في الدسم واللي يذوبوا في الماء باش تراو عمليه الامتصاص اللي يذوبوا في الدسم ا دي او كا لو كان ما تاخذوهمش مع الاكل ولا ما تاخذوهمش مع اون سورس ما تقدروش ديروا عمليه الامتصاص بطريقه جيده لكن هاد الفيتامينات ا دي او كا اللي يذوبوا في الدسم سواء في الكبد سواء على مستوى الخلايا الدهنيه بصح لي زوتر فيتامين كاع فيتامين سي اي لا فورم لي فورم تاع لي فيتامين بي كاع يتك هذوك الفيتامين كا ما تصرالهمش عمليه تخزين تسمى لازم كل يوم تاخذوا يعني كميه اللي تسحقوها نتوما في الجسم ديالكم سورتو اليوم انا نشوفوا بزاف ناس تاكل في الفاست فود وما يراعيوش يعني ما يراعيوش hygiène de vie. Ok, il y a un point qui est hyper méga important. Par rapport aux vitamines, il y en a beaucoup par exemple. الهيدروسولوبل يذوبوا في الماء واش يديروا في لا كويسون يطيبوا بزاف يعني كي لا كويسون يديروا يغليو بزاف ويديروا طومبيراتور طالعه والماء بزاف ما تنساوش بلي الفيتامينات اللي يذوبوا في الماء كون طيبوا بزاف في الماء توسا راح يصير لهم عمليه الانحلال في الماء ابخي الماء اللي طيبوا به راح ما تاخذوش نتوما دونك راح تاخذوا لو ليغوم ديالكم اوكي راح تاخذوه بلا فيتامين لي جين لا كويسون طريقه راهي الي تري امبورطونت وما تقدرش تعرف انت اسكو الفيتامين يبقى ديجا لا دوز في لاليمونطاسيون تقدر تكون ناقصه اون بليس لا كويسون ما تكونش بيان ادابتي اون بليس انت تاخذها وزيد ما تاخذهاش يعني في وسط ملائم لعمليه الامتصاص ابخي لو كور ديالك راهو يعاني في صمت الكور ديالك يعني يجي نهار يبدا يبعث لك اشارات يقول لك اي باستا جون بو بلو ما قدرتش انت انت لازم لك اليوم تحبس اوكي اليوم تروبوزي شويه باسكو عندي دي كارونس دونك لي جين سي سامبل لي فيتامين لازم تاخذوهم بطريقه متتاليه تو لي جور براتيكمون سورتو لي فيتامين هيدروسولوبل يذوبوا في الماء باسكو ما عندهمش عمليه تخزين تصرى عمليه الطرح ديالهم اون فوا عمليه التخزين ما تصرى جوست لي ليبوسولوبل اي دونك دوكو بروني دونك انا قلت لكم يعني المكمل الغذائي le multivitaminé polyvitamine R2, il est disponible au niveau des pharmacies les jeunes. Donc voilà, je voulais partager هاد جد مهمه كي تعرفوا هذه المعلومات تقدروا سورتو تقدروا تزيدوا يعني تجيريو حياتكم ويعني الحياه الصحيه ديالكم. Voilà, je voulais vous partager ça, gardez la pêche les jeunes. نعم واحد اخرى فيتاميني. Si vous avez des questions خلوهم لتحت. L'acide ascorbique فيتامين سي بون سا ديبون عندك دي كارونس في لاسيد اكوربيك رانا نهضروا بلي فيتامينات نبلاصيهم كيقول عندنا دي كارونس لي جون اوكي لي كارونس اون بو با لي سافوار سواء عندنا سادير الميدسان يعرف بلي عندنا دي كارونس سواء عندنا يعني اشارات في الجسم ديالي اللي نعرفوها اللي تقول لنا بلي عندكم دي كارونس دونك فوالا لي جون نهاركم مزيان غاردي لا بي سي فوز افي دي الفيتامين نزيد ندير اون فيديو سبيسيال بارابور لي فيتامين باسكو سي ان سوجي هيبر جيغا ميغا امبورطون نهاركم مزيان ان شاء الله السلام عليكم